السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي لاباس؟ نتمنى تكونوا باحسن الاحوال. نشارك معكم مروزيه ديال اللحم معسله كتجي رائعة، نتمنىكم تجربوها. ناخذ هذا العنقره، كناخذ ثومه محكوكه حتى تدرسوا الاربعة على حسب الكمية اللي عندكم، معلقه الخرقوم، معلقه سكنجبير، ومعلقة ديال المروزيه. عاد غنزيدو نص معلقه ديال قزبر يابس، ونص معلقه ديال البزار. الملحة نسيتها ما درتهاش من الاول، ما درتها حتى الاخر. نزيدو الملحة هكا، نص معلقه ديال السمن وزعفران شعره. المهم نخلطو كلشي هاد المقادير كاملين، وغنشرملو بيهم اللحم مزيان مزيان ونخليوه يرتاح. نشرملو بيه اللحم مزيان ونخليوه يرتاح. قد ما خليتو اللحم مرقد كل ما كتجي زوينة. انا تقريبا خليتها غير واحد تقريبا ساعة ونص باش خليتها، وتقدروا تخليها 3 السوايع 4 على حسب نتوما شنو بغيتو. ما حدا كترقد مزيان، ما حدا كتجي زوينة وكتجي بنينه. جربوها راه زوينة بزاف، ما غتندموش عليها، كتجي بنينه بزاف. دابا هكا الغنمي كتجي فيه زوينة. دابا انا درتها بالعنكره صافي. كناخذ الطنجره ديالنا درتها في الكوكوط، تقدري ديريها غير في كاملة، ما كتحتاج كاع انك تسدي عليها حيت اللحم دغيا كيطيب. صافي درت هكا، غندير لها واحد نص كاس تقريبا ديال زيت العود، ودرت لها واحد البصيله مشلضه هي المروزيه. الا كنتي غتحتفظي بها مده، هذا ما كنديروش لها الثومه وما كنديروش لها البصله، حنا درناها طيبناها كليناها في الغدا، كليناها في نهار. هذاك الشيء علاش درت الثومه ودرت البصله. من بعد انا مني اللحم سديت عليه الكوكوط ودخلو الطياب، زدت عليه الزبيب، واحد الزلافه صغيرة تاع الزبيب، وغديروا زبيب على عينكم ميزانكم. من بعد ما طاب، ما تصورش ليا الفيديو مزيان، انا درت ليه معلقه ديال القرفه وجوج معالق تاع العسل. انا من بعد ما تعسل شي كتمشي المريقه زوينة ومعسله. انا كناخذ اللوز كنديروه، اللوز من بعد ما سلقناه وقشرناه درتو في الزيت، لانها كتكون بارد اللي كتكون باردة، وعاد كيطيب مع الزيت كتسخن مع الدوا كيدخلو الطياب. هانتوما كيفاش كتشوفوا هكا دغيا كيتحمر. هذا بالزوقت المروزيه ديالي، وها هي كما كتشوفوا جات بنينه ومعسله ومعلكه، جات يا سلام، وكليناها بالصحة والراحة، جات زوينة. نتمنىكم تجربوا.